لل7 متاع العشية، فهمي البرهومي، موزايك FM. مازلنا معكم في samedi sport، كما قلت ضيفنا علاء المرزوقي. علاء، اخر ظهور ليك في البطولة التونسية 2022 في الترجي، من بعد الوجهة كانت العين السعودي. يقول قائل علاش الوجهة السعودية الوقت هذاك؟ شنو الحاجة اللي خلات وقتها علاء يمشي، يخير انه يغادر وقتها اول تجربه احتراف انت خارج تونس ليك؟ صحيح اللي حكيته الكل. donc مشيت l'Espérance، اول حاجة مشيت l'Espérance، عملت saison ونص، يعني كملت كيما نقولوا، مازالت لي كان championnat اللي انا ما كنتش هزيتها في معناها في ال carrière نتاعي، هزيت championnat. d'après يعني حسيت اللي وجودي في l'Espérance يعني ما كانش، كيفاش فسر لك، يعني تحس باللي روحك معناها un second rôle، معناها ما تاخوش، وانا d'habitude عمري ما ça y est temps de jeu. حاجة الباهيه اللي معناها سي نبيل ولا ال coach اللي قبله سي راضي ولا المسؤولين معناها كي حكاو معايا كانوا clairs. زاد انا يعني خممت زاد في روحي، مشيت حبيت نبدل الاجواء شويه. كورت ما شاء الله يعني من 2010 معناها نكور في تونس، خرجت قصدت ربي، قلت نشوف يعني حاجة جديده. جاتني pas mal de fois قبل باش نخرج لبرا باش نحترف. كورت في جمعيات ما شاء الله يعني في تونس، انا ولد نادي الافريقي. كورت في الملعب التونسي، قبلها كورت في حمام سوسة 6 mois، من بعد مشيت لصفاقس، من بعد مشيت l'Espérance، برشا stage ات مع l'équipe nationale. يظهر لي كملت يعني في السعوديه، تو ça fait 2 ans et demi، 3 ans معناها. 3 سنين. 3 سنين في السعوديه، الحمد لله. يعني مشيت كيما نقولوا تجربه حسيتها يعني اللي فادتني معناها ماديا وزاد خبره، يعني حتى اكتسبت يعني خبره اللي خرجت من البلاد وبرشا حاجات، يعني حتى humainement فهمت شنيا ولا؟ terrain ات باهين واقل stress واقل وقت، يعني فهمت شنيا ولا؟ خممت زاد في روحي اكثر من ال carrière sportive، فهمت شنيا ولا؟ وقتها انت déjà فسخت مع الترجي. يقول قايل العين وقتها اللي هي درجه ثانية كما نقولوا احنا تحت تحت روشن. تحت روشن. علاش مثلا وجهه مش الدوري الممتاز تاع مصر، مش تاع الجزائر، مش المغرب ولا هذيك l'offre اللي جاتك وقتها؟ هذا هو السؤال وقتها تطرح عليك. والله كيفاش نفسر لك يعني. انا راني كي مشيت من l'Espérance، ال match اللي قبله كورت، معناها كورت كيما نقولوا titulaire، معناها هزيت البطوله. يعني فهمت شنو ولا؟ معناها اخر ماتش كورته ما كنتش بعيد يعني على ال compétition كيما قلت لك، يعني كيما نقولوا تلزيت باش خرجت، معناها ما نحبش نقولها ما تلزيت باش خرجت يعني. قصدت ربي، يعني جاني offre باهي. جمعية العين هي كيما نقولوا كانت في اللي هي توا روشن، يعني كانت في الدوري الاول، يعني في الممتاز نتاع السعوديه. كي سقطت يعني عطاوني offre محترم. مشيت معاهم وكل شيء، عملت 6 mois باهيين، من بعد تضربت يا اخي، صارت لي un petit problème وكل شيء، والحمد لله من بعد هذا رجع كله مقدر من عند ربي يعني، فهمت؟ التجربة مع العين ما دامتش برشا، مشيت بعد الفريق اخر. البكيريه، صعدت معاه. كيفاش الحكاية البكيريه؟ والله البكيريه كيما نقولوا كنت وقتها باش نرجع لتونس، معناها كيما قلت لك بعد الاصابة جاتني يعني عروض من تونس وكل شيء، اللي soi-disant يعرفوني، خاطر غاديك مانيش معروف، تحب ولا تكره في السعودية راهو. حتى marché جديد بالنسبة لك انت. حتى مش لي انا، يعني كي مشيت غاديك توا وليت نعرف نجم نحكي، خاطر عندي شوية خبره يعني غاديك. يعني في السعودية ما يعرفوش برشا هوني، juste يشوفوا هكا Transfermarkt شويه، اش فماش ما فماش فيديوهات، وما عادش يمشوا بالفيديوهات العباد. معناها les vidéo analystes توا كثروا ولا يخدموا في خدمة معناها جبارة الفرق الكل، donc يعني مانيش متسمي برشا في السعوديه. donc مشيت l'équipe كيما نقولوا inférieure، mais الحمد لله وفقني ربي. يظهر لي مشيت كورت معاهم 10 ماتش، ماركيت 9 buts، وكنت معناها حاسم يعني باش صعدنا بالفريق، يعني فهمت؟ كملت saison باهيه. Saison d'affilée direct قبل ما نروح من غاديكا يعني كلمتني équipe تحب تلعب على الصعود كما العاده، يعني اللي هي الشعله. الشعله، صحيح. فهمتني؟ بدلت ال poste يعني كيما نقولوا في الشعله من بعد. شو ال poste؟ بدلت poste كيف صديق معناها؟ Soi-disant انا كي مشيت من الاول للسعودية مشيت على اساس ailier. ال poste نتاعك. D'habitude اللي كنت نلعب ailier gauche و ailier droit، كل مرة كيفاش، فهمت؟ كي كلموني الشعلة، معناها المدرب عمر دربال اللي كما نقولوا نوجه له تحيه. تحية لعمر. على فكرة يعني الدرجة كما نقولوا هذه الدرجة اللي نلعب فيها معناها فيها برشا مدربين توانسة اللي ما نحبش نقول ما خذوش فرصتهم في تونس، mais كما نقولوا عندهم باع وذراع، يعني surtout اللي هما عندهم، يعني فما مدربين اللي صعدوا فرق، واخر كما اللي حكينا عليه اللي هو عمرو دربال اللي صعد يعني المرسى، ما عندوش برشا. اختصاص. اختصاص هو عمرو، فهمتها؟ طلع اربع جمعيات. يعني كما نقولوا ارتحت معاه، كلمني وكل شيء، مشيت معاه للشعله. لعبت كما نقولوا قربني اكثر لل cage، كملت saison معناها بوقتها كان 16 buts و8 assists. 24، معناها 24 مساهمه، فهمتني؟ عملت saison محترمه برشا. العام اللي بعده كما قلت لك عاودت سقطت فريق اسمه هجر. معناها النوادي اللي فيزيو فيا soi-disant اللي عندهم كما نقولوا نحن في تونس اسمك، اللي صار لهم un problème، حاول يجيب علاء مرزوقي، اللي كما نقولوا يختار واحد باش يحاول يطلع معاه، فهمت؟ هذاك هما الاهداف نتاعهم. كيما قلت لك عام بعام في السعودية ما يصحوش 2 ans، ما يصحوش 3 ans، donc كل عام تعمل عام باهي، تجيب العام اللي بعده. انت قلت ثم في تونس كون كلمك وقت اللي حبيت، معناها وقت اللي مع بين العين وقبل ما تمشي البكريه، علاش ما رجعش لتونس وقتها؟ والله واحد ايش باش نقول لك، يعني مشيت كورت في l'Espérance، قعدت saison ونص، راني خرجت من l'Espérance، خرجت مازال عام ونص معناها. وفى contrat. نرجعوا، معناها ما وفاش ال contrat. لا، معناها وقفت ال contrat. معناها واحد اخر، و surtout في l'Espérance، وانتم تعرفوا ال situation تاع l'Espérance، معناها فيها قابل انا نقعد في l'Espérance، نخدم على روحي، نترينا، نقعد على البنك. نكمل العقد. انا فهمت، نكمل العقد نتاعي، ناخذ فلوسي وتعرف يظهر لي ادارة الترجي يعني ما فماش مشاكل كما في النوادي الاخرين. فهمتني، خيرت نعيش كما انا نحب قبل، يعني كون انا انسان معناها compétitif ونخدم، يعني نحب نكور، يعني اصلا يعني من اللي انا صغير معناها ولد ال club، وما كي نهار اللي ما كورتش في ال club مشيت قصدت ربي حمام سوسه، ومن حمام، فهمتني، ومن حمام سوسة كي رجعت لل club رجعوني لل club، حسيت روحي اللي مانيش باش نلعب شويه، قصدت ربي يعني مشيت الملعب التونسي اللي صار ال déclic فيها، فهمتني، يعني الملعب التونسي كيما نقولوا اللي صار هكا طلع مع ال coach لسعد الدريدي، يعني اللي هو يعرفني يعني من حمام سوسه. فما مرة ماركا coup de ciseaux match contre l'Espérance ولسعد طرفه، هذه طرفه اخرى من بعد، ولسعد عنده فازيت يعمل مش normal. phénomène ال coach. كي يعمل حاجة كي مش يتغشش عليك، يحب يفيدك، ما يعمل له ياكل ciseaux. ياكل ciseaux. نتذكرها كيما توا، فهمتني، واحد الحمد لله واحد يعني كيما نقولوا في تونس عديت يظهر لي 3 saisons ولا 4 saisons، معناها ماركيت بونتوات ما شاء الله، يعني معناها اختاروهم معناها باهيين، وصلوا حتى تعداو لبرا، يعني surtout الايامات تاع قبل ال coupe du monde 2018 كي تعيطوا لي في ال stage وكل شيء، يعني واحد il a excellé في تونس. من بعد اي joueur نتصور يحب يمشي l'Espérance في تونس، معناها que ce soit معناها joueur اللي يحكي بال valeur نتاعو، هاك تشوف l'Espérance توا à l'échelle internationale. صحيح يعني بعاد par rapport les équipes اللي يلعبوا ضدهم، لازم نكونوا واقعيين، خاطر برشا عباد تبدا تحكي في كلام يعني مش كيما انتم ولاد ال domaine تعرفوا، فهمت شنو ولا خارج على الموضوع. هاك شفت ال niveau نتاع العباد وين وصلت، وين تخدم وين واصله، donc l'Espérance ما عادش نجم نرجع لتونس، فهمت فاش خممت انا كي مشيت للسعوديه الاصابة كيما نقولوا وخرتني، عملت لي هكا temps d'arrêt. من بعد عملت كيما نقولوا un défi باش ننجح في السوق غاديك في السعوديه. الحمد لله انا اخترت choix، عملت préparation، ونشكر زاد التوانسة اللي موجودين زاد في السعوديه، يعني فهمت علاش قلت لك يعني عندنا كفاءات باهيين راهو في السعوديه، يمكن يعني معناها ما همش ظاهرين ولا معناها كيما نقولوا خذوا حظهم في تونس، لكن فعالين برشا في السعوديه، وحتى الاطارات مش كان الفنية راهو. شبه الطبيه. شبه الطبية وكل شيء. فما برشا راهو عندنا وليدات يعني توانسة صعدوا السنه، معناها تصور انت ولا يعيطوا لل kiné وللطبه واحد وال préparateur physique يمشيوا مع staff معين étranger، لخاطر soi-disant les entraîneurs يعني التوانسة ولاو ما عادش مطلوبين برشا في ال marché، donc يمشيوا مع des staffs اخرين وقاعدين ينجحوا ويشدوا بلايصهم وكل شيء. عاونوني ورجعت انا الحمد لله تو كيما نقولوا troisième saison d'affilée نكمل les objectifs اللي soi-disant حطيتهم، يعني الحمد لله. بالضبط. وليد، تعلق على تجربه علاء في السعوديه. بالنسبة لك انت علاء، وقت اللي كما قال لك انا في الطنبك نتاعي خرجت من الترجي en forme حاضر، مشيت باش نكون compétitif. اليوم بعد 3 سنين تشوف علاء المرزوقي كان نجم يكون اكثر معناها في club اخر، في choix اخر، ولا عمل le bon choix حسب رايك انت؟ شوف، كل ملاعبي معناتها يتعدى ب des périodes. فما des périodes كما قال لك واحد يخلط ال top forme معناتها و il excelle. معناتها علاء Stade Tunisien هي اللي خليته يمشي لل CSS. CSS عمل تقريبا في تونس اكثر équipe نجحت فيها هي نادي الرياضي الصفاقسي، وصلت buteur، وصلت عملت كل شيء. équipe nationale. واحد بالنسبة للتجارب الاحترافيه، راهو الملاعبي هو اللي معناتها à part les offres اللي يجي هو يعرف وين يحط روحه. قال لك قبيلة compétiteur، انا ما نحبش نقعد على البنك ونخلص، نحب نلعب. هذه خاصية مش عند الناس الكل، راهو ثم عباد راهو ما يهمنيش. انا قلت له انا بيديك كنت هكاك. إيه، نعرف. نتيح في ال niveau، نمشي الجمعية اقل، نخلص اقل، اما نلعب. فما ناس ترضى تقول لك خويا شهريتي كبيرة مثلا، حتى كي ما نلعبش هاني نخلص وكا. فما ناس لا، هذوما معناتها des vrais compétiteurs اللي يحب. معناتها il veut relever les défis ويحب يكور ويحب معناتها كيما نقولوا نحن بلغتنا يحلل فلوسه ويتمتع ويجري ويطيح ويعرق. surtout معناها اللي يعرفوا القراب لي، راني كي مشيت معناها للسعودية راني ال contrat نتاعي نص اللي ناخذه في l'Espérance، حاجة bizarre bizarre، خاطر انا ما عادش مرتاح في l'Espérance. عملت تضحيات ماديه. فهمتني؟ وحاجه اخرى معناها بزاده باش نلقى روحي مرتاح مع العائلة نتاعي، باش نلقى روحي مرتاح في مخي قبل كل شيء، فهمت؟ وقتها وليت كي صارت ما نقولش استفزازات اكثر منها مانيش à l'aise يعني. واحد كان مش باش يكور شيخ وفرحان وعامل جو ويفرح عائلته واصحابه وحبابه، donc ما عادش معناها باش ضرب وقلق و stress، فهمتها؟ donc هكا اللي حاجة ثابتة زاده كي تمشي للسعودية زاد اثبت حتى الامور المادية يعني، زاد نحكيو الصح يعني، فهمت شيء ولا؟ اليوم 3 سنين في السعوديه، كي تجي تشوف تعمل recul تقول عملت le bon choix بالنسبة لي انا، وهذا هو احسن choix par rapport تجارب تونس، par rapport معناها انت تو عندك فكرة لعبت على المستويات الكل في الدوري السعودي، نحكي بالاقسام الكل، معناها عندك فكرة شنو نجم نقولوا على بطوله السعودية في الاقسام هذه؟ والله بطوله السعودية par rapport اليوم للعامين اللي معناها مش برشا، معناها عامين اللي كورتهم قبل، طلعت برشا ال niveau، خاطر بحكم اللي جابوا des superstars يعني في الممتاز نتاعهم، donc les joueurs نتاعهم هبطوا نزلوا، معناها اللي كنت تشوف فيهم في الممتاز درجه اولى درجه ثانيه. معناها ولاو يلعبوا معنا يعني، فهمت شنو ولا؟ معناها جوارات كي نقول لك مثلا l'équipe اللي انا كنت فيها جوارات معناها prime الشباب، prime النصر، prime الاهلي، معناها كيما نقولوا باش يعطيهم فرصتهم باش ياخذوا كيما نحن قبل يعني، فهمت؟ مثلا joueur في اللي في النادي الافريقي ولا الترجي يمشي لجمعية اخرى. يمشي لجمعيه، وغاديك ما عندهمش كيما نقولوا les équipes، ما عندهمش اللي يقول لك هذيك جمعية non جمعية صغيرة ولا واحد وكل شيء. فما جمعيات كيما قلت لك معناها معروفين يعني، الاسم نتاع النادي يمشي عنده تبدا عنده مركب باهي، terrain باهي، مش كيفنا نحن راكي تمشي l'équipe اخرى باش تلقى ال vestiaire خايبة وباش تلقى terrain خايب وباش تلقى حتى اللهوه خايبه. غاديك كل نادي عنده كما نقولوا محبين نتاعو، صحيح مش برشا لكن الظروف ما شاء الله يعني، فهمت شنو؟ يعني معظم الجمعيات عندهم infrastructure يعني محترمه جدا جدا يعني، même حتى les équipes اللي نمشي نكور لهم يعني اقل من les soi-disant اللي انا فيهم. هذاك ça fait la différence entre تونس والسعوديه، علاش عباد ولات تمشي. الجمهور في السعودية وفي الخليج بصفة عامة ما عمهمش agressif ولا بالحق، معناها حتى كان مثلا تخسر ماتش ولا résultat ما همش كل ماركا يسبوا ويعيطوا، معناها اكثر حاجة نجم يقولوها لك. خلاص يا كابتن، خلاص صحيح ولا؟ خلاص هكا. hard luck. هكا. اخر تجربه في الهجر، شو عملت سنة في الهجر؟ شنو نجم نحكيو على هجر؟ بديت saison يعني كيما نقولوا retard عملنا ولا وخرت شوية يعني باش خلطت، فهمتني؟ صارت لي كيما نقولوا نزيد لي مولود واحد، j'ai pris le risque باش عايشك يفضلك صغيراتك. عايشك ويفضلكم ما عندكم. عايشك. j'ai pris le risque باش نبطى شوية يعني في ال préparation، كيما قلت لك قبل يعني سمعتكم قبيلة تحكيوا على ال côté préparation وكل شيء، اهم حاجة في الكورة اللي هي ال préparation والتحضير والراحه. نكذب عليك؟ تبدا واحد بدنه مريقل، ال poids de forme نتاعو مريقله، ويحضر روحه ما يتعبش في ال saison. عملنا بديت لعبت من غير préparation، عانيت شوية من الاول، لكن bilan كيما نقولوا معناها لعبت وصلت لعبت 16 ماتش، ماركيت 11 buts الحمد لله، وعملت اربعة décisifs، معناها par rapport ال nombre اللي عملناه ça va الحمد لله. 11 buts sur 16 ماتش. اي ça va محترم والحمد لله. كيما قلت لك انا معناها مش كيما من الاول، كيما معناها تو بعد 3 ans وليت يعني نعرف شوية البطوله، نعرف كيفاش من اين تاكل الكتف يعني، فهمت شنو ولا؟ الحمد لله واحد كمل ال saison بالباهي، ما قلت لك بديت بالخايب لكن كملت بالباهي يعني، ذاك الباهي يعني. وحاليا ما معناها كملت ال contrat donc libre انت تو. كيما قلت لك يعني الايام الاعوام اللي تعدوا الكل، بالرغم اللي انا اخترت اللي انا باش نكمل في السعوديه، اللي برشا عباد لاموني علاش انت قبيلة قلت لي علاء est-ce que ندمت ما ندمتش وكل شيء، راني في وسط les deux saisons اللي تعدوا اللي فاتوا j'avais des contacts يعني من تونس يعني، فهمت شنو ولا؟ وحتى des معناها des équipes باهيين وحتى équipe كنت نكور فيهم يعني، فهمت شنو ولا؟ mais لكن اخترت اني نخلي l'image الباهيه يعني نتاعي، ما نمشيش اللي يعني غاديكا فما des objectifs جدد اللي في تونس. علاش ما نحبش نقول انا عملت كل شيء، مانيش معناها فلان يعني، لكن الحمد لله هزيت كاس تونس، هزيت السوبر، هزيت championnat، كملت buteur في تونس. يعني كي باش نرجع لتونس نحاول توا كي نلقى مثلا عرض باهي نتاع باش ترجع. في équipe باهيه ومحترمه، و surtout اللي جو نتاعها باهي. مانيش مشيت انا للسعودية من بعد باش نرجع باش نلقى équipe فيها مشاكل. هو وليد يفهم مش معناها الكلام هذا يعني. انا معاك على طول، وانا معناها نصيحة حتى معناها باش نقولها لك، والله بالحق يعني معناها انت تو surtout في ال fin de carrière، تسمى في العامين اللي مازالوا ولا 3 سنين، وانت اكثر واحد تعرف روحك قداش تحب تكمل و les capacités نتاعك و l'envie وكذا. انا ننصحك كمل برا. والله خير. هذاك هو. على خاطر باش تجي لهنا باش تسطر objectif وتعمل challenge واحد. حكيت قبيلة على الترجي وعلى المستوى اللي تلعب فيه و Champions League وكذا. الفرق الاخرى باش تعاود انت معناها t'adaptes، معناتها تتبرنجا في البطولة التونسيه، يعني صعيب برشا. هذاك هو. سامحني، انا توصل تكلمني معناها équipe sur tous les plans. صحيت، معناها كي باش يكلموك des équipes توا باش تخمم انت من الاول، اي معناها ça fait plaisir وكل شيء، لكن كي تخمم فما حاجات باش يكونوا يعني un peu صعاب. يعني كيفاش نفسرك؟ مش côté technique، côté physique، côté لا لا. يعني ما عادش يتقبلوا، فهمت شنو ولا؟ تبدا tranquille. فهمتها سهله، فهمت. شنو ولا مهمة surtout في الفترة هذيا، واحد كي معناتها يخلط العمر معين يولي يخمم في ال tranquillité اكثر من اللي en plus en parallèle غادي راني نكور، en plus قاعد نحضر باش الدبلوم نتاعي اللي في السعوديه. يعني الحمد لله، يعني كل واحد هذا ربي يعطيه القبول وكل شيء. عندي كيما نقولوا شوية علاقات غاديكا، فرحوا بيا العباد وريت وجه باهي للتونسي. يعني هذاك عبارة انا واحد يعني كي يشوفوني يشوفوا تونسي جاي هذا ايش بيه، فهمت شنو ولا؟ الحمد لله قاعد نركح في حاجات تاع les diplômes غاديك على l'asiatique وكل شيء. ان شاء الله ربي يسهل ان شاء الله. هذه باش نزيدوا نحكيو فيهم معاك عليه وعلى المستقبل اللي يستنى فيك. juste في الاخبار اللي توصلنا توا على محمد امين توغاي، لاعب الترجي، ياكد كونه على تمديد العقد نتاعو مع الترجي بزوز مواسم. وكنا حكينا قبل الحصة على مصادر جزائرية حكيت على اتصالات من العين، لكنه اختار في الاخير الترجي التونسي. قلنا راي الساعات هذه باش تحدد، وكما حكينا قبل اللي صار الاتفاق مبدئيا مع ادارة الترجي، لكن اليوم نحكيو على امور معناها اتفاق واضح بينه وبين الترجي في اتصال حاليا على الصفحة الرسمية للترجي التونسي. donc توغاي سيواصل في الترجي لمدة زوز مواسم. ديما نذكر ضيفنا علاء المرزوقي، مازلنا باش نواصل الحديث معاه، راجعين بعد لحظات من توا. موزايك FM، شوية خير راجعين. We'll be back. مرحبا بكم من جديد. ديما نعاود نذكر لمحمد امين توغاي اتفاق رسمي بينه وبين ادارة الترجي على عقد بزوز مواسم اضافية، وعقد يوفى يوم 30 جوان 2025، بانتظار الاعلان الرسمي من الصفحة الرسمية للترجي الرياضي التونسي. علينا نحكيو على تجربه السعوديه. اليوم كان نرجعوا لتونس، شنو بقى من تونس؟ نبداو نحكيو على النادي الافريقي. شنو مازلت تتذكر من النادي الافريقي، فريقك الام اللي خرجت منه في 2013 وقبل ما تمشي ملعب التونسي؟ النادي الافريقي شنو يعني ليك، بالنسبة ليك عليها؟ الفريق الام، و surtout يعني اللي اتيحت لي الفرصة باش نكون حتى كي وصلت، يعني وصلت capitaine في النادي الصفاقسي، وصلت زاد شديت مرة capitaine في ستاد ولا في l'Espérance، زاد وصلت مرة شديت capitaine. ديما يقولوا هذاك راه ولد النادي الافريقي، يعني حاجة ما تنحاش، يعني فهمت شنو ولا؟ ça fait plaisir وراه شرف يعني اللي واحد يكون ابن النادي الافريقي. نتذكر برشا باهي، وزاد فما حتى حاجات خايبين، يعني مش الامور الكل وردية يعني، فهمتها. شاء الله واحد ديما يتبع، راني نتبع برشا معناها الكوره، و surtout الجمعيات اللي كورت فيها. معناها je suis le genre اللي نحبهم الجمعيات اللي عندي، معناها كل واحدة كيفاش الفضل نتاعها بالنسبة لعلاء. وان شاء الله ربي معاهم، يعني surtout معناها période transitoire نتاعهم توا عندهم، saison اللي فاتت بدات تتحسن الامور، من بعد تهبط، من بعد تطلع. ان شاء الله ربي يسهل لهم وكهو ان شاء الله. بعد نقولوا تجربه قصيرة حمام سوسه، اللي كان عندها دور يظهر لي بالنسبة لك انت في carrière ك، passage حمام سوسه، وبعد مشيت منه لل Stade Tunisien. الفترة هذيك اش نجموا نحكيو عليها؟ على حمام سوسه. حمام سوسه عملت passage. حمام سوسة راهي كيما نقولوا يمكن برشا عباد. لسعد لعب معاك حمام سوسة 6 شهور هذوك. لسعد، انا كي مشيت راني الحمام سوسه، ماني فما حاجة من غير ما نحكيو نخوضوهم وكل شيء. صار لي un petit problème يعني في ال Club Africain اللي j'avais معناها un accident قبل وكل شيء. الحمد لله خرجت منه سلامات وكل شيء. من بعد مشيت للحمام سوسة باش نرجع. رانيك يا ربي plutôt كنا قلت لك لعبوا معاه، هو لعب معايا. انا كيفاش عرفته؟ يعني مشيت من ال Club Africain، يعني وقتها صارت لي des problèmes كل شيء وحادث وكل شيء. الحمد لله، وان شاء الله ربي بعد على الناس الكل وربي يحمينا الكل. كي مشيت لحمام سوسة نلقى الاسعد، يعني coach الاسعد، نقول الاسعد، فهمتني؟ تحية ليه. تحية ليه برشا، فهمتني؟ coach الاسعد اللي كيما نقولوا هو حطني عثنيه، حتى كي كورت قبل في ال club، يعني ال qualité من عند ربي و don من عند ربي وجري وشوت، فهمت شنو؟ ولا سي فوزي هو زاد كان ليه الفضل كبير زاد، باش ما ننساش، اللي طلعني في النادي الافريقي. بعد كي مشيت لحمام سوسة كورت يعني même pas، هما يقولوا 6 mois خاطر بال contrat، فهمتها؟ هما juste 3 mois يعني، فهمتها؟ مع الكابتن الاسعد، وربي سهل اللي كي رجعت لل Club Africain نلقى ال coach الاسعد مشى لل Stade Tunisien، donc فضلت اني نمشي الملعب التونسي. معناها كي مشيت ما خليت، وقت عندي عروض راني يعني في نوادي اخرين، ما خلاتنيش ال club نخرج libre، soi-disant باعوني لل Stade Tunisien. مشيت لل Stade Tunisien وغاديكا كارتونيت. يعني حمام سوسة زاد كان لها فضل، خاطر حتى من التوا مازلت يعني في علاقة طيبة مع المسؤولين نتاعها ومع النادي نتاعها. كما قلت لك، ما ننساش انا الفضل نتاع اي جمعية معناها كانت لها سبب باش علاء قدم في حياته. بس passage تاع Stade Tunisien، 3 سنين presque اللي عديتهم في الاستاد، 58 ماتش، 20 هدف، 11 assists، شنو اللي قعد منهم؟ قعد منهم برشا باهي Stade Tunisien، ونحب برشا البقلاوه راني انا على فكره، يعني تقعد اللي اي واحد كور في البقلاوه، surtout ال période نتاعي انا، يعني مشيت في غصره لل Stade Tunisien، c'est pas facile. يعني مشيت للستاد واول خطوة نتاع l'équipe nationale رجعت لها اللي هي من Stade Tunisien اللي عندهم. طلع خير عليك استاد. فهمتها؟ وعرفت منها برشا عباد باهيين، منهم سي وليد. سي وليد خويا عز الناس، وخلطت عليه، نسمى خلطت عليه، فهمتني؟ الكابتن وليد. الحمد لله، يعني عرفت برشا عباد وبرشا رجال، والتوا يعني نحب الملعب التونسي. ومشيت للاستاد، حتى كي نبدا نكور غاديك نمشي نشجعهم. انا كي نجي لتونس نمشي للاستاد البقلاوه، باش ما يقولوش استاد، مشيت للاستاد نتفرج في البقلاوه. يعني فريق يعني مفضل قريب لقلبي برشا Stade Tunisien، يعني كان فضل باش كيما قلت لك صارت déclic نتاع ال carrière نتاعي، باش من بعد قصدت ربي الصفاقس يعني. وال finale تاع CAB و Stade Tunisien كنت حاضر فيه ذول؟ اي، كنت حاضر فيه كمحب الملعب التونسي جيت. صحيح. اقل شيء يعني، خاطر شوف تو انا ابن النادي الافريقي، كي مشيت لحمام سوسة يعني مشيت من النادي الافريقي، وصفاقس خذتني من الملعب التونسي، والترجي خذتني من صفاقس. يعني كيما نقولوا الجمعية الوحيدة اللي خذتني، كيما نقولوا اعطتني فرصة باش وصلت هي الملعب التونسي. ما نجمش يعني ننكر الفضل نتاع الملعب التونسي اللي انا مشيت لهم. ما نحبش نقول نكره، وما نحبش زاد نقول اللي يعني وثق فيا المدرب، وانيس بن ميم زاد وثق فيا، نوجه له تحيه. يعني جاو حطوا un pari، يعني قالوا joueur هذا عنده talent. الحمد لله يا ربي كنت عند الثقة نتاعهم ونجحت معاهم بالكدا يعني. من ستاد كما قلت مشيت لل CSS. على ذكر ال CSS، على ذكر ال CSS، قبيلة نحكي له عليه، قلت راهو période تاع صفاقس معناتها راهو مخطر بالحق، معناتها في ال surface تغفل عليه كرة تعمل لك تضرب على ال poteau. نجاح كبيرة. مرة اسكندر القصري l'entraîneur نتاعنا ولا في ال réunion technique نتفكرها يحكي لنا على كيفاش تلعب وقت تلعب انتوما وكذا، ويوصي يقول لنا علي المرزوقي كيما الحليب فوق النار كيك، يعني معناها كي تحطه راهو في ساعة ما يفور. ما تغفلوش عليه. ونهارتها خويا شكون يماركي لنا؟ السيد هذا 1-0، كرة هبطت ضربت على ال transversale. اي، نذكرها كيما تو. انا جيت باش نخرجها ولا صديري ولا نسيت ومشيت عديت نجري. حط ساق خويا، السلام عليكم، 1-0، روحوا رابحين quart de finale هذاك. ولا quart de finale Coupe Tunisie. يا حس ليه تخليه في ال 6 متر واحد. Ça y est، انتهى الامر. 2016 CSS حتى نقول 2020 بعد صارت اشكال. ايش قعد لك من تجربه CSS عليه؟ نجاح تام بالحق. يعني حتى par rapport ال carrière نتاعي، يعني في صفاقس excel يت و maturité وعرفت كيفاش نطور من نفسي، خذيت الحاجات القويين فيا اللي كيما كان يحكي وليد وكل شيء، الحمد لله. يعني هذا ما عند ربي، مش يعني ساقي باهي، يعني قريبه لل cage، يعني مركي بالكدا، surtout اللي يعني في صفاقس جو باهي برشا نتاع كوره. توا يمكن تبدل، خاطر زاد نتبع كيما قلت لك وكل شيء. في صفاقس عطاوني الفرصة باش ن exprimer اكثر كيما قلت لك، معني كي مشيت للاستاد ما مطلوب مني نعمل هكا، نعمل هكا، نعمل هكا. يعني في صفاقس كي جابوني العام الاول خلطت على الاولاد اليوم علي والاولاد وكل شيء قبل ما يخرج. انا على فكرة تو باش ندخل هذا في هذا، عمري ما مشيت l'équipe costaud، يعني équipe حاضره باش نمشي نكور فيها. ديما وقت اللي باش يجيو يقدوا équipe، يصلحوا équipe وكل شيء، نلقى روحي انا موجود، فهمتها؟ parmi الناس. صحيح، فهمت شنو؟ ولا وقت اللي باش يجيو يقدوا équipe، كي مشيت لصفاقس وقتها من بعد اللي الاولاد خرجوا، اللي فرجاني خرج واللي خرج وروش خرج. équipe جديدة وقتها، équipe جديده. ولا مشيت لقيت ولاد زاد باهين الكل معايا، وزيد جا حمزة زاد معايا من صفاقس. الحمد لله excel يت بالكدا، يعني لقيت زاد المسؤولين زاد اللي غاديكا يعني من الاول باهين وكل شيء. ومن بعد ما نقول ما نحبش نذكرهم خاطر خذلان نقول، فهمتني؟ صار لي خذلان من المسؤولين نتاع صفاقس، الله يرحمه من سي المصطفى الله يرحمه، فهمتك. الله يرحمه. يعني ما نحبش ندخل في الحاجات هذوما خاطر هما اكثر عباد يعرفوا على قداش تعب يعني مع النادي الصفاقسي. يعني ضحيت راني في النادي الصفاقسي، surtout financièrement، حاجات اخرين ما ضحيتش. financièrement ضحيت، قعدت في صفاقس وعوضت ال contrat نتاعي، ووقفوا معايا زاد رجالات راهو من النادي الصفاقسي، حتى هما مش مسؤولين وقفوا معايا خاطر يعرفوني انا شنيا يعني في النادي الصفاقسي، وكنت بالرسمي ابن صفاقس وصفاقسي، يعني فهمت شنيا؟ ما c'est pas facile معناها تونسي غاديك ومشيت شديت capitaine في صفاقس، صحيت يعني. تأقلم 100%. صحيت، يعني ما حسيتش روحي جاي من برا في صفاقس جمله. معناها ماكش غريب. مانيش غريب يعني النادي، معناها ما فماش ما فماش جمله، هما عاونوني وانا كنت عند حسن الظن. يعني الحمد لله، يعني صفاقس بالنسبة لي مرحلة ناجحة الى فترة ما، يعني هما حبوا يعملوا لي مشكل خاطر في علم الناس الكل، surtout cuisine interne، خاطر انا مش لازم نخرج نحكي ونقول راهو هكا وراهو هكا وراهو هكا. قعدت période وقتها وقعدت 6 شهور. رجعت من بعد. صحيح. مع الاسعد رجعت ولا؟ oui، جاو، ما نحبش نكون مركي واحد، فما قعدت ما تلعبش. خلاوني كيما نقولوا période وقتها هما يعني قالوا لي علي حط كيما نقولوا ما تصير هي الفازه، ما نعرفش الامور القانونية انا واحد وكل شيء، يلزمك تشكي باش تقعد فلوسك حيه، ولا ما نعرفش كيفاش تصير الفازه. ما تفوتوش. ولا donc تلزيت باش شكيت. من بعد وليت علي مش باهي وعلي انه درشني. من بعد كبرت الامور، وفي وسط هذاك الكل راني انا راهو جاوني عروض ما شاء الله. علاش قلت لك انا راني ضحيت ببرشا حاجات من جر معناها على خاطر نادي الصفاقسي، من بعد ما لقيتش المقابل. المقابل، فهمت شنو ولا؟ donc الخرجه نتاع صفاقس جات في الكورونا زاد، العباد طلعت في الكورونا وكل شيء، donc صارت برشا مشاكل اللي الحمد لله واحد خلى عرض نظيف، معناها الحمد لله que ce soit انا معناها راضي على روحي يعني par rapport النادي الصفاقسي، زاد النادي الصفاقسي اللي معناها الحق نتاعي معناها خذيته، يعني في الاخر طلع عندي انا الحق كي حكيته كل شيء، خذيت القضية اللي ترفعت. كل شيء، خاطر من الاول كذبوا برشا، حبوا يخرجوا واحد وكل شيء، من بعد بان كل شيء. اما رياضيا تحرمت من اللعب، رياضيا ما كنتش compétitif، وانت معروف عليك اللي تحب ال compétition، تحب تلعب، كنت المفروض عليك انك تتبع ال contrat ومفروض او تفرض عليك انك ما تلعبش. هذه انا كي نحكي توا تذكرت حاجة ما نحبش نذكرهم. يعني انا تضريت في ال coupe du monde تاع 2018. 2018 من جرة المشكلة هذي. لانك انت وقتها مع انا كنت نكور وكنت معناها مع l'équipe nationale ومشيت الامور زاد، معناها بديت معناها فما joueur ات يعيطوا لهم équipe nationale stage ات وكل شيء، لكن بديت نقرب. ماك تعرف انا راني وقت اللي عيطوا لي équipe nationale من القلائل اللي عيطوا لهم من تونس. العباد الكل كانوا étrangers وما مش étrangers. معناها ماشيين لبرا. معناها من برا. نبيل معلول تحكي ولا؟ نبيل وقبلها كلها ومن بعد اسمه الفرنساوي كاسبر جاك والاخر جيريس، فما جيريس. الان جيريس. فهمتها. الان جيريس وثم نبيل معلول اظن اثنين. وقتها معناها ومنذر كبير، سي منذر كبير، فهمتها. من بعد كيما نقولوا بنهار وليلة راني نكور tout est bien و capitaine وكل شيء، نكور في ماتش في بنزرت capitaine، حاولي capitaine، ما لعبتش. من وقتها 6 شهور معناها ما 7. 7 شهور. 7 شهور، الشهر الثامن صححت مع l'Espérance. هذه ممكن النقطة السوداء اللي في ال passage CSS، 40 بونتو، عامل 19 assists على 116 ماتش في تقريبا 3 سنين ونص كورة و contrat ب4 سنين. الترجي تمشي 2020 عليه صح contrat 3 سنين، لكن نعرفوا ال contrat ما كملش لانه ما صارت اشكال في الاخير. اليوم تجربه الترجي شنو قعد لك منها؟ surtout انت مشيت كما تحكي راك في ال top نتاعك، في ال maturité نتاعك، في علاء ناضج فاهم شنو يحب يعمل، شنو اللي ما خليكش نوعا ما تنجح كما نجح في ال CSS؟ pas facile باش تمشي في العمر هذاك l'Espérance. انا فضلت نمشي l'Espérance par rapport les offres اللي جاوني يعني من الشباب ومن الاهلي ويعني نقرب شوية على الميكرو. قلت لك فضلت اني نمشي l'Espérance خاطر يعني كيما نقولوا تحدي شخصي منك انك تحب تكون موجود. يعني كي قعدت لي المرارة نتاع ما مشيتش ال Coupe du monde وكيفاش الخرجه نتاع ما حبيتش نخرج هكاك من صفاقس، يعني فهمت شنو ولا؟ وحبيت نمشي زاده كيما قلت لك l'Espérance، اي joueur في تونس معناها يحب يمشي l'Espérance، معناها surtout في ال cas تاعي انا، ما نحكيش معناها جماعة الاخرين باش ما نعممش، يعني بالكش فما عباد سبحان الله يظهر لها ما تحبش تمشي، mais vu situation تاعي، vu ال vécu نتاعي، vu اللي انا ابن النادي الافريقي، يعني فهمت شنو ولا؟ صارت الامور الكل باش وصلت لاقوى فريق وقتها مشيت l'Espérance وقت اللي هذا deux Champions League de suite، مشيت لل grande équipe نتاع l'Espérance. C'est pas facile تمشي انت 31 32 ans تمشي l'Espérance بعقد محترم. دخلت من الباب الكبير، لعبت من الاول بالقدا مع سي معين واحد وكل شيء، ماركيت اهداف وكنت حاسم، يعني كي لعبت من الاول لعبت بالقدا. من بعد مع l'Étoile ومع ماركيت مع l'Étoile، ماركيت مع الرجيش، وماركيت ال qualification تاع Champions League ضد الاتحاد، يعني بديت بالقدا. نتفكر. فهمت، بديت بالقدا وعاوني زاد سي معين يرحم والديه، معناها كيما نقولوا حطني dans le bain، خاطر انا صححت في نوفمبر وقت ربحت القضية نتاعي، donc كي صححت ما نجمش نكور، donc قعدت نحضر، عاونوني الاولاد وال staff غاديك وكل شيء. وزيد زاد لقيت جو باهي في l'Espérance، الاولاد معايا في l'équipe nationale نعرفهم، والاولاد زاد باهيين، يعني نعرفهم حتى من الكورة ما شاء الله، يعني نلعبوا ضد بعضنا pendant 9 سنين هكاك 10 سنين، يعني نكوروا ضد بعضنا، فهمتها؟ ما كانتش صعيبه. دخلت direct، من بعد يمكن ما تقبلتش سبحان الله، يعني كي تبدلت الامور شوية مع خروج سي معين. قدوم الجعايدي هو كان مشكلة بالنسبة لك انت، خلينا نقولوا، لانه ممكن فنيا ما تفهمتوش، ما كنتش premier choix بالنسبة لي عليه. والله لا، ما نجمش ما نكونش premier choix، واللي هو قبل كي كان يحلل يحكي علي انا، يعني يعني يقول tactiquement قوي. انا راني معظم المدربين اللي يقولوا لك مانيش فلته نتاع كره قدم، يعني فهمت؟ ما تقول لي تعمل هكا نعمل هكا، قريب كما قلت لك لل cage، معناها vicieux، فهمت؟ معناها انا نسمع من الكلام نتاع المدربين نتاعي، خاطر واحد كان باش t'appliquer معناها. فهمتني؟ كان انا ناوي ان شاء الله بعد الكورة باش نكمل في ال domaine نتاع الكوره، خاطرني باش نجي انا نحكي على نقول مغروم ولا مش مغروم، نحب الكوره، فهمت شنو ولا؟ لازمني نسمع من المدربين نتاعي. donc كي جا سي راضي يعني خدمت خدمة معاه بالقدا، انا ما شاء الله ربي يخدم بالقدا، يعني كل حد ياخذ حقه. صحيح. لكن شنو اللي ما مشاش وقتها؟ يمكن ما تعدتش، يعني معناها هو ما يشوف في حاجة اللي انا ما عنديش ولا نحترم رايه، فهمتني؟ فضلت اني يعني وما راني ما بخلت حتى نهار، ما وقفت حتى نهار، ما عملتش مشكل. كنت ملتزم. ملتزم وكورت رانيا، معناها مش كلي صارت لي مشكل ما كورتش، يعني قعدت نكور، نقص temps de jeu، نخدم على روحي كل يوم، malgré اللي حتى ما نقولش harcèlement، mais les gestes تعرفوا زاد انتم، حتى انت تعرف، فاهم؟ يعني فما des gestes اللي يبعدوك، يعني يقلقوك وكل شيء، surtout à l'âge نتاعي انا راني جيت confirmé، ماني جيت n'importe، معناها ماني جاي من اي جمعيه، جاي capitaine. مش طفل صغير كيما نقولوا. ما نحبش نقول الكلام هذاك، يعني جيت يعني علي مرزوقي وصلت، يعني الحمد لله، ما هي ماني شرف اللي انا شديت capitaine يعني في l'Espérance وكورت مع المتلاوي وضد المتلاوي، يعني وماركيت، tout est bien، تك تحس روحك هكا بديت تبعد عليه شوية. ولا تتكلم تروح ولا ما بعد صارت هكا تبديله. بعد جا سي نبيل، سي نبيل يعرفني من l'équipe nationale. Direct رجعت نلعب، والحمد لله وقت منعنا championnat، سي نبيل يعني خبير. على trois matchs، على trois matchs على ال championnat. Direct معناها كنت كيما نقولوا اكلي ما نلعبش، تك رجعت نلقى روحي حاضر، كملت ثلاثة ماتشات نتاعي. الحمد لله. فهمت l'acte نتاعي ولا يعني رجعت هزيت championnat وكل شيء، قصدت ربي باش ما نعملش مشاكل، خاطر حتى l'Espérance نحبها يعني. بقى لي غاديك عليه. انا juste الحاجة واحده، لاني متبع مليح الفترة هذيك وكنت نتبع فيك شخصيا علي، نعرفوك انت تلعب deux postes معناها، bon نحكي ال couloir والبونتا. ثم مشكلة في التوظيف نتاعك في الترجي الوقت هذاك. هل هذه المشكلة وقتها بدات من غاديك، كانوا يحطوك في poste اللي انت ما تعطيش فيها كما تعطي في ال poste نتاع ailier اكثر، والترجي عنده نقص في ال poste هذيك، وتحطت باللعبيه في ال poste نتاع ailier وانت يحطوك attaquant؟ عليه deuxième attaquant ولا ailier؟ لا، ailier هو اكثر يكسالي غاديك. هذاك يمكن ال qualité نتاعي اللي هي شوية ضرتني في l'Espérance. كي مشيت من الاول، كي مشيت على اساس ailier droit. بالضبط، هذيك ال poste الفارغه. لعبت ولعبت bien، وحتى كي جا انيس زاد رجع من الاتحاد. بدري. لعبنا قلبه بقلبه ونلعب، وجايب روحي ولا هو يلعب على اليسار وحمدو جاي يلعب. يعني ما شاء الله l'Espérance عندها برشا ماتشوات وجوارات الكل تلعب وهيتش عندك يعني، فهمت؟ و l'Espérance ماهيش كي باش يلعب عليه ولا غير عليه باش تقعد تلعب. الحاضر يلعب، يعني فهمت شنو؟ ما شاء الله احسن جوارات في l'Espérance. من بعد كيما نقولوا كي ماركيت ومشيت الامور كيما قلت لك من الاول، وليت قربوني attaquant. Attaquant في l'Espérance c'est pas facile. تماركي ماتش، تماركي ثاني، ما تماركيش واحد يعني. فاتورة غاليه. يعني وصلت لعبت راني. خنيسي وقتها فما. خنيسي خرج وقتها، كان هو كي خرج هو الخنيسي جابوا كوناتي، بن حمود رجع. وتوقي. وتوقي والاخر اللي كان معايا. عبد الباسط. غير عبد الباسط اللي قبل، اللي بعد اسمه اللي كور معايا في صفاقس ومشى لل Club ومشى ل l'Espérance تو في الجزائر، ايدو كينغ ايدو. ولا انا نكورو وما يكوروش، فاهم؟ معني كي تحطيت وتنحيت. أربعة تكونات. صحيت، فهمت ولا؟ تحطيت وتنحيت يعني ما يمكن انا زاد ما كانتش عندي فاعلية صح ولا؟ زاد نحترم اراء المدربين. كي تحطيت معناها انا كنت باهي معناها على اليمين، معناها جايب روحي الحمد لله صحيت يعني، فهمت؟ كي تحطيت يمكن كي ماركيت على اليمين ولا واحد وكل شيء يقول لك هذا قريب لل cage، كي تحطيت ما مشيتش من وقت هذيك اللي صارت يعني. ثم تصريح شهير عملته عليه ما نكملوها هذه للتاريخ، قلت اليوم جاء مدرب اللي يعرف كيفاش يوظفني بعد championnat. نتفكر الكلام هذا، سمعتك مليح على نتبع فيك بالكدا، قلت هذاك علاش مشات الامور واليوم الحمد لله ربحنا وزينا ال championnat. هذا التصريح هذا كان ساهم انك في تنتهي العلاقة نوعا ما وقت 2022 وقت اللي sûr. هذاك هو التصريح. Sûr نتصور sûr بعد كي نخمم توا، كي نخمم توا sûr اللي هو معناها كان سبب باش قصدت ربي يعني، خاطر معناها كي مشيت اجا يا عائلة فهمت شنيا ولا مش باهي في حقي، زاد صاروا لي des gestes يعني معناها مش باهيين يعني، الحمد لله وقت خلى. انت كنت correct معناها تكلم في الصحيح، قال انا خويا خدمت مع ناس وقال معناها كل واحد ياخذ حقه، والله بالحق والله برافو عليه. التصريح نتاعو كان صريح. انا بيدي توا نسيت، انت توا فكرتني فيه، توا فكرتني. شو ما فما حتى joueur يحس روحه يحس بالظلم ومعناتها il se manifeste pas، يا سبحان الله، surtout في الربح يعني تفرهدت يعني يتفرقع واحد من داخل يلزمه quand même يتكلم، surtout كي يتظلم. تو تلقى عبد calme تو عليه راهو ماهوش نعرفه مليح، لعبنا مع بعضنا. يجاوب كان في ال terrain، يحكي كان في ال terrain عليه ماهوش من نوع كلي معناتها استفزازي، لا بالعكس. لا يجاوب في ال terrain خدام بسرعة ويخدم وما يحب معناتها. اما العبد اللي يتظلم généralement راهو خويا ما تلومش عليك. معناها كان وصل تكلم ما فهمش يحس. صحيت، مادام وصل تكلم مادام خويا il a raison. معناها جد والله ما يعني ما حضرتش راهو يعني، فهمت؟ انا خارج déjà، خرجت بكري كيما نقولوا بعد ما هزينا ارتحت يعني نفسانيا، خرجت جيت يعني بطريقة كيكة يعني. ما اني نعاودها لتو راهو. بالنسبة للكابتن راضي يعني راضي الجعايدي من احسن المدربين ما شاء الله، رنترينيت عند برشا مدربين يعني، وحتى à l'échelle اسمه معناها اللي توا في السعودية في بورتو اللي راني في صفاقس، راني في صفاقس برشا مدربين محترمين وفي المنتخبات وفي النادي الافريقي وواعد وكل شيء. معناها الخدمة نتاع راضي شابو يعني، فهمتها؟ يمكن ما تعداش ال courant يعني، فهمتها؟ زاد هو ان شاء الله ربي معاه، ان شاء الله نتمنى الناس كلنا الخير، هذاك هو اللي ديما ربي واحد يغزر له يعني، فهمت؟ صحيح ولا وليد؟ واحد ما ينجمش. بالضبط. تصيروا حاجات وكل شيء. خرجت على روحك، معناها انت القرار كان منك انت ان تفسخ العقد وقتها؟ منا ومن. انا كي حسيت روحي اللي انا مانيش معناها غير مرغوب، فهمت؟ زيد باش نمشي نقول لهم كاو mais c'est le moment ou jamais، يعني فهمت شنو ولا؟ اليوم لو كنت تعاود carrière ك على تعاود نفس les choix اللي عملتهم، نفس الاختيارات، نفس التوجهات، ولا ب recul اكثر تقول لي حقني مثلا ما مشيتش الجمعية الفلانية ولا الجمعية الفلانية؟ ما نقولش ما مشيتش الجمعية الفلانيه، خاطر اي جمعية مشيت لها الحمد لله يعني مرتاح فيها، ومشيت كيما نقولوا فرحت بها وهما فرحوا بي، حتى يعني باللي صار وبالمشاكل في صفاقس. كيما قلت لك، احسن période في صفاقس، شو كيفاش خرجت. يعني في l'Espérance دخلت من الباب الكبير ولعبت بالقدام، بعد داك اللي كي جات الامور ما مشيتش. في Stade Tunisien زاد راني لعبت مليح مليح ونحب ستاد، وكي خرجت يعني زادك اللي هما متقلقين، خرجت في وسط ال saison كانت. حبوك تقعد. فهمت شيء ولا؟ جات الامور وعاونت الفريق نتاعي، دخلوا فلوس وكل شيء وبرشا حاجات معناها. والنادي الافريقي كي خرجت منها، خرجت راني نكور، يعني صارت لي problème ومشيت وكل شيء معناها. donc اما الحاجة الوحيدة اللي كنت نجم نعملها قبل اللي هي انا نحترف، جوني برشا occasion ات باش نحترف، ما خرجتش. ندمت عليها؟ ملي انا صغير، ملي انا صغير، يعني من ال Club Africain، من الايامات الاولانيين، معناها ما فماش جمعية وانا نكور فيك، que ce soit ال Club Africain، حمام سوسة non، Stade Tunisien تراتش، يعني لا ما مشيت لصفاقس. الحمد لله، يعني في صفاقس، surtout في صفاقس جاوني offre وات بسم الله ما شاء الله. الكل الكل شنو معناها؟ اوروبا، البرا، مش خليج؟ البرا، حتى جاني offre من قبل ال Coupe du monde من الكويت، الكويت جاني من السعوديه، وزاد منصف خماخ مكبر لي راسي، قال لي تخرج، الله يرحمه، واحد وكل شيء، قال لي تخرج لي كان l'Europe واحد وكل شيء وشيخ، فهمت شيء ولا؟ شيخ شيخ شيخ. في لا buteur وقتها وتلعب وكورة. كل ماتش ما شاء الله، كل ماتش في طيب الميري نماركي، حتى ما نماركيش البرا نماركي في طيب الميري، يعني فهمت شنو ولا؟ مرتاح في صفاقس، عملوا معايا الباهي. قلت لك هذاك اللي خلاني اللي انا ما نخرجش، يعني فهمت شنو؟ هذاك الحاجة الوحيدة اللي انا حبيت نحترف. يعني تو كي نجي نخمم فيها تو بالمخ نتاع قبل، ما كان تعاود بالمخ القديم ما نخرجش يعني. هو راهو généralement بالحق راهو في تونس ولا بالحق في الجمعيات قليل وين تدخل الباب الكبير، تدخل الباب الكبير، تدخل لوكين الباب الكبير، اما الخروج من تحت الباب ولا مش شباك صغير. هذا. تعرف وقتاش تخرج الباب الكبير؟ كي تتباع. تجيب وتجيب داخل سمسومه باهي. offre باهيه، يجي الجاتو وتجي الدنيا والنوار. صحيح، تخرج libre. ما تخرج بالحجر. ما تخرج من باب الكبير الا ما تجيب فلوس باهيه، حتى تجيب فلوس شوية يعني. حتى فلوس شوية يتخلقوا. هي حكاية. تبدا اللطف جمعية مثلا مخسوره، تبدا جمعية مخسوره كل شيء. ونحب نرجع للموضوع، عندنا problème كبير في تونس في ال marketing وفي البيعان نتاع الجوارات. ما نقولش يكذبوا العباد اللي برا، معناها في مصر ولا في السعوديه، ولا ما السعودية non، نحكي لك في الجزائر ولا في الواحد، يعني يشجعوا برشا باش يخرجوا. في تونس ما تخرجش جوارات par rapport البلدان الاخرين، راه surtout نحن pays من l'Afrique، رانا ماناش شمال افريقيا، donc نجموا. معناها قريب لك فرنسا وقريب لك ايطاليا وقريب لك، معناها كي معناها كان المصاروة يشموا joueur كيما نقولوا حاجتهم بيه وكل شيء، يبعثوه معايشه، فترة معايشه. نحن تسمع به باش يخرج، يقولوا عاود ال contrat ومن بعد تنتفاهم. ولا يزعم، صحيح، ثم تصير. يقبض عليه. يقبض عليه. علاه شنو ينقص ال carrière نتاعك؟ معناها شنو اللي كان ينقصها بالنسبة لك انت؟ فعالية في l'équipe nationale هكا. ما مشيتش برشا équipe nationale. مشيت stage ات برشا، لعبت زوز ماتشوات ولا ثلاثة ماتشوات هكا. ما كانش عندك حظ في l'équipe nationale برشا. participation معناها كنت نمشي stage ات، نمشي partie amicale واحد، نحضر Coupe d'Afrique الجاي، قبل Coupe d'Afrique ب stage. بس ما فماش على المرزوقي malheureusement. ماني في تونس وقتها راهو زاد وليد، معناها من بعد انتوما بعد بعد 2011 2012. صحيح، من بعد هذيك جاتك 3 سنين نتاع بعد بداو يحضروا في ال Coupe du monde وكل شيء، اللي من برا بالحق زاد راهو niveau c'est pas pareil معناها، فهمتها؟ علاش قلت لك انا تو الحاجة الوحيدة اللي ندمت عليها اللي انا ما خرجتش، كان خرجت راهو زاد في l'équipe nationale معناها. كيما علي العابدي exemple مثلا، علي وقت اللي خرج خرج معناها. كي ولا التوجه نتاع les binationaux، الناس اللي تلعب البرا، يولي كيما قال لك يلعب البرا عنده des chances اكثر باش يجي. وزيد فما زاد الموضوع اللي كان قبل زاد très influent نتاع خويا زاد les managers، هذا موضوع اخر. وصلت des managers خويا عندها كلمتها في l'équipe nationale، تهز وتجيب وترجع. انا قبل ما ماكش داخل فك المعمعة هذيك. انا جاري تسلم عليهم من بعيد. قبل ما نكمل الحوار معك علاء، اسئلة سريعة بسرعه. افضل مدرب خدمت معاه بالنسبة لك انت حتى لتوا، كلا اختار واحد من المدربين اللي خدمت معاهم. شنو نختار؟ واحد؟ اختار واحد. خدمة وحب ولا؟ خدمة وحب، زوز مع بعض. باهي، انا باهي نقول لسعد دريد. لسعد دريد. خاطر هو اقرب واحد وكان الفضل لي لل déclic، خاطر خدمت مع برشا مدربين وكلهم باش يغشوا تو. نحبهم الكل راهو، معناها خاطر انا شوي يعني le joueur اللي l'entraîneur اللي يحب، وانا زاد نحب المدربين. علاش غاضتني انا من سي راضي، فهمت؟ خاطر انا مدرب كي يقول لي اعمل حاجة نعملها يعني، فهمت؟ احسن لاعب لعبت معاه؟ باش ما يتغشوش التوانسه، عبد المؤمن جابو. جابو، باهي. فريق تحب حبيت تلعب فيه؟ فريق حبيت نلعب فيه ولا حلمت باش نلعب فيه؟ ما نعرفش. من برا. اي شنو؟ لا. في تونس لعب. لعبت. لعبت في الكل، في الكبار. فهمتني، قبلك في الجريده، قبلك دوب ما طلعت في ال club وفروات، حبيت نكور في مانشستر يونايتد. مانشستر يونايتد. بعد الكورة محلل، مدرب، ولا باش تبعد على عالم الكوره؟ ولو انه حسب ما تحكي انت ما زلت مغروم وتحب تعمل les diplômes تاعك وتقرا تدريب. والله pour le moment ان شاء الله، ان شاء الله كان ربي عطانا القوة والصحة وكل شيء، عامل هكا كيما نقولوا، ان شاء الله ان شاء الله مازالوا لي هكا حسب ما نشوف عامين 3 سنين محترمين، فهمتها؟ مع ما كملت الوحدة نتاعي نشوف شو فماش ما فماش، فما que ce soit ال domaine نتاع التحليل، que ce soit ال domaine نتاع الكوره. الاقرب لك انت اشترى روحك محلل ولا توا؟ والله محلل ينصحك. والله ايش باش نقول لك، يحلل هو ما شاء الله عليه. هو بال terrain. وما يحبش يراني وليد. باش يعمل دبلوماتي، ربي يسهل، هو مغروم بال مغروم بال terrain. ان شاء الله ربي يسهل، ان شاء الله واحد تو يخمم في الكوره، والاخرين هذوكم معناها c'est كيفاش نفسر لك، يعني لازم واحد يتفرغ لهم، راهو مش سهلة خدمتكم. راهو عباد تقول لك تحلل واحد، فهمت؟ العادات فما عباد ولا يحلوا من الفيسبوك ومن الواحد محلل هاف واحد يكتب وزعما يفهموا الكوره. ما شاء الله خبرتك انت وليد surtout الكروية وخبرته تو في التحليل يظهر لي ظهر l'excellence يعني. شوية. اعطيونا خويا وقت شوية نكملوا الكوره، من بعد تو نجيو ننافسوكم. ان شاء الله. الوجهة القادمة تونس ولا البرا مازلت تخمم؟ والله pour le moment ان شاء الله نهارين ويوفى ال contrat، وان شاء الله نركحوا الامور، وان شاء الله ربي يسهل في اللي فيه الخير ان شاء الله. ان شاء الله انا نفضل من الاخر. تعرفني، فهمتني، ان شاء الله نكمل في، نحب نزيد ان شاء الله عوامين 3 سنين ان شاء الله في السعوديه، ومن بعد ربي يعمل. ان شاء الله ربي. ان شاء الله ان شاء الله، merci beaucoup. تحية للعائلة اللي معاك. ميرسي. عائلتك. ونحيوك برشا عليها، كنت معنا ولبيت الدعوه، شكرا ليك. merci، ça fait grand plaisir خويا، بالعكس خويا ça fait plaisir، عندي مدايده ما جيتش انا، déjà ما جيتش برشا البلاتو. قليل الظهور انت خويا، 3 سنين ما ظهرش. فهمتني، الحمد لله واحد ان شاء الله ان شاء الله نكون ضيف خفيف عليكم وعلى مستمعين موزايك اف ام. ان شاء الله ديما ناجحين، وان شاء الله نتقابلوا في الخير ان شاء الله، تنكلموكم حتى كي ان شاء الله. نكلموكم. ان شاء الله يعطيك الصحة علي، شكرا ليك، شكرا وليد. هكا نوصل نهاية اخر عدد في الشبكة الشتويه. تحية للمروان الوسيم، نقول لكم في الامان، bye bye.